بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الآيات من سورة يونس، وقد مضى في الحلقة الماضية أن هذه السورة من القرآن المكي. والسياق هنا ما زال في تعريف الرب تبارك وتعالى عباده، والذي يخاطبهم بأن يعبدوه جل وعلا بأنه هو ربهم وإلههم وخالقهم، وهذه صفته جل وعلا. هو يعني الرب الذي يدعوكم إلى عبادته جل وعلا وأن توحدوه، هو الذي خلق، هو الذي جعل الشمس ضياء. فالذي جعل هذه الشمس ضياء، ضوء نار. كل النار التي تنبعث منها هذه النور هي ضوء. العرب تسمي النار ضوء. فجعل الشمس ضياء، كتلة نار هذه مشتعلة تضيء هذه المجموعة التي يعني تسير فيها. هو الذي جعل الشمس ضياء. والجعل يأتي بمعنى الخلق ويأتي بمعنى التصير، يعني خلقها وصيرها الله تبارك وتعالى على هذا النحو وأقامها على هذا النحو التي هي فيه. هي مصدر حرارتنا، مصدر ضوئنا، هي السبب الذي جعله الله، السبب الأعظم في حياتنا على هذه الأرض. والقمر نورا، جعل الله تبارك وتعالى القمر نور، وهذا من دلائل أن هذا القرآن من الله تبارك وتعالى. فإن هذا ما لم يكن معروفا، أن القمر ليس، كان يظن أن الشمس كالقمر، لكن القمر جسم معتم، ولكن الله تبارك وتعالى جعله نور بما ينعكس عليه من ضوء الشمس ثم انعكاسه علينا. فالكلام الدقيق في أن الشمس ضياء، ضوء، والقمر نور، والنور ممكن أن ينبعث النور من غير نار. وقدره منازل، قدر الله تبارك وتعالى القمر منازل حول الأرض، والمنازل منزلة مكان. فالقمر له في كل ليلة حول هذه الأرض منزلة من المنازل يكون فيها بشكل وبحجم مختلف عن الليلة التي قبلها. قال جل وعلا: لتعلموا عدد السنين والحساب. من أجل أن تعلموا عدد السنين والحساب فهو رتبه هذا الترتيب وجعله يبدأ أولا هلال كالخيط الرفيع عند الغروب في أول يوم من أيام الشهر العربي،
ثم بعد ذلك يصل إلى أن يصبح القمر بدر تام في وسط منتصف هذا الشهر، ثم يبدأ بالتضاؤل يعني شيئا فشيئا إلى أن يصبح بعد ذلك إلى أن يكون كما قال الله تبارك وتعالى حتى عاد كالعرجون القديم. العرجون اللي هو طرف الساق العذق القديم الذي مرت عليه سنة، فإنه يصبح مقوس على هذا النحو، مصفر في آخر الشهر، وبياضه في أول الشهر غير يعني اصفراره في آخر الشهر، ثم يكون محاقا ثم يعود دورته مرة ثانية. فبهذه التعاقب على هذا النحو في المنازل قال لتعلموا عدد السنين والحساب، تمر عليكم شهر فشهر فتعرف السنة، فتعرف السنين، تعرف الحساب، تضبط يعني أعمال الناس وتواريخهم ونظم حياتهم ونظم حياتهم بهذا يعني ديت. فهذا علامة أن يكون لجل الله تبارك وتعالى علامة على كل يوم من الأيام، هذا أمر عظيم جدا. ولتعلموا عدد السنين والحساب، قال جل وعلا ما خلق الله ذلك إلا بالحق. هذا الخلق العظيم، فإن وضع هذه الشمس العظيمة التي هي قدر أرضنا أكثر من 1,000,000 مرة، والتي تضيء هذا الضوء العظيم، وضع القمر في مكانه على هذا النحو، وتقديره بهذا التقدير، وجعلوه بحسبان كما قال جل وعلا الشمس والقمر بحسبان بحساب دقيق. هذا الذي رفع الشمس على هذا النحو والقمر على هذا النحو وضبط خلقه على هذا النحو وجعله بهذه الفوائد العظيمة بهذه المنافع العظيمة وبهذه السنن الثابتة، مو للعب. ليس هذا الخلق هكذا سدى ولعبا، لا، له حكمة، له مهمة، له غاية. قال جل وعلا ما خلق الله ذلك إلا بالحق، ليس لعبا وإنما بالحق. ومن هذا الحق أن يعرف الرب الإله سبحانه وتعالى ويعظم لأجل خلقه العظيم سبحانه وتعالى. فالذي خلق هذا الخلق العظيم رب عظيم. ثم إن من يعني ضرورات هذا أن تقوم هذه المخلوقات فتعترف بربها وخالقها سبحانه وتعالى، وتسبحه وتقدسه وتنزهه وتعبده سبحانه وتعالى. وهذا المخلوق اللي هو الإنسان خلقه الله تبارك وتعالى، أسكنه في هذه الأرض، سخر له هذه المخلوقات، خلق له هذه المخلوقات ليقوم ليعرف ربه إلهه. فأما إذا نظر إلى هذا الخلق كله ثم أهمله وازدراه وتركه، وكأن الله لم يخلق شيئا ولم يبدع هذا الكون، وبدأ يعيش فقط في هذه الدنيا، يأكل ويشرب ولا يعير ذلك اهتماما، يبقى كأنه اتهى ويظن بعد ذلك أنه لا حكومة ولا حساب على عمله. لا، يبقى هذا مجرم عاث يعني في أرض الله فسادا، وجحد الرب وأنكره وفعل ما يحلو له، ولم يقم بما يعني أمره ولا ما خلقه من أجله. لا، مفسد مجرم. قال جل وعلا ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. يعني كما خلق هذه الآيات الكونية فإنه فصل كذلك هذه الآيات المقروءة لقوم يعلمون. انظر كيف عرفنا الله تبارك وتعالى بنفسه وبين آياته في الخلق آية آية. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هذا التفصيل والبيان لآيات الله تبارك وتعالى. الله يقول يفصل الآيات لقوم يعلمون. يفصلها، التفصيل هو الفصل بين
يعني كل عنصر وعنصر، كل موضوع وموضوع يبين هذا ويبين هذا ويبين هذا ويذكر هذا، حتى تتضح الأمور كلها من جميع جوانبها ويتجلى الأمر. ولكن لمن عنده علم، لمن يعلم. أما من يغلق قلبه ويغلق عينيه ويغلق سمعه، فما أن له أن يعني يستفيد بهذا التفصيل لآيات الله تبارك وتعالى وإطلاع الرب له على مخلوقاته؟ ما يستفيد شيء. قال لقوم يعلمون، لمن عنده يعني استعداد ونظر وسعي لأن يعلم عن الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. هذه إن في اختلاف الليل والنهار. اختلاف الليل والنهار يعني خواص وطبيعة، فهذا مظلم ساكن بارد مناسب للراحة وحاجة المخلوقات ومنها الإنسان إلى أن يستريح من عناء المشقة والتعب والكد. وهذا مشرق مضيء حار دافئ، ليكون هذا أدعى لأن يسعى الإنسان يعني في معاشه. كذلك اختلاف الليل والنهار صيفا وشتاء وفي كل الفصول، أخذ هذا من هذا فيختلف يعني خواص ليل الشتاء عن ليل الصيف، وصيف ويوم الصيف عن يوم الشتاء، يأخذ هذا من هذا. فهذا كذلك من أنواع الاختلاف التي لها حكم في الخلق وفي تدبير معاش الناس وأرزاقه. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض. الذي خلقه الله في السماوات أمور خلق عظيم جدا، نجوم، الكواكب، الأنهار، الأشجار، الأطيار، ما بث فيها من الدواب، كل ما تقع عليه عينك هذا خلق الله تبارك وتعالى. وكل جانب من هذا الخلق وجزء من هذا الخلق إنما هو آية من آيات الله تبارك وتعالى. ما في شيء موضوع في غير موضعه ولا في غير مكانه، بل كل خلق الله حسن وكل خلق الله محكم. الذي أحسن كل شيء خلقه وكل خلقه لحكمة سبحانه وتعالى، ما في شيء عبث، وخلق مترابط ومنسجم على هذا النحو، سماواته وأرضه، أمر دقيق عظيم من الذرة الصغيرة إلى المجرة العظيمة. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات، دلالات. الآية آيات جمع آية، والآية هي الدلالة الواضحة على ما تدل عليه. فهذه آيات دلالات واضحة أولا على قدرة الرب سبحانه وتعالى، فإن هذا خلق عظيم جدا. الشمس هذه شيء عظيم جدا، من يعني يخلقها ويضعها في مكانها على هذا النحو؟ تفجيرات أكثر من 50 كل ثانية تنفجر ويخرج طاقة من هذه الشمس، أكثر من 50 قنبلة نووية في الثانية الواحدة. أمر عظيم جدا هذا. ما الذي خلق هذا الخلق العظيم وضعه في مكانه وأحكمه هذا الإحكام؟ ففي آيات هذا الخلق، في كل ذرة من هذا الخلق آيات، لكن لقوم يتقون، لقوم يتقون يخافون الرب تبارك وتعالى. ومعنى يتقوه يخافوه يجعل وقاية بينهم وبين عذابه سبحانه وتعالى، وذلك أن معصيته معصية. من خالف أمر الله عصى، ومعصية الله مو كمعصية أي أحد. ممكن أن تعصى أي أحد لا يكون هذا كبير شان ولا شيء بال ولا يترتب وراءه ما يترتب، لكن معصية الرب لا، معصية الرب عظيمة، مخالفة أمر الله تبارك وتعالى عظيم، وذلك أن عقوبته شديدة، وأنه يؤاخذ بالذنب ويعاقب به سبحانه وتعالى، والإجرام في حقه إجرام، لأنه الرب الإله العظيم سبحانه وتعالى. فهذا الله يقول هذا الخلق
النظر فيه آيات، الله تبارك وتعالى جعل في هذا آيات، لكن لقوم يتقون يخافون ويعلمون أن الرب ما خلق خلقه هذا سدى وعبثا، وأنه رب حكيم عليم سبحانه وتعالى قد أحكم كل شيء وضعه في كل محله، وعندما يأمر فيأمر ويأمر ليطاع، وأنه إن عصي فمعصيته معصية، وبالتالي يكون فيه هنا يترتب عليها من أنه عصى الرب الإله العظيم سبحانه وتعالى، وترتب عليها قد يترتب عليها عقوبة، فإن الله لا يعذب أحد كعذاب ولا يوثق أحد كوثاق، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. ثم قال جل وعلا: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين لا يرجون لقاءنا، الرجاء إنما هو الطمع في الخير، الرغبة في أن يحصل خير. أرجو أن يقع لي هذا الأمر، أقول أرجو أن يتحصل لي هذا الأمر، بمعنى أني أطمع وأنتظر وأترقب أن يقع لي هذا الأمر من الخير، فهذا الرجاء. فهؤلاء الذين لا يرجون لقاء الله، لا يرجونه بمعنى أنه لا ينتظرونه ولا يؤملونه ولا يعملون له. وهل هذه جريمة؟ طبعا هذه جريمة كبرى. فالذي يقطع أمله ولا يقيم يعني همته وذهنه وغرضه ويقيم رجاءه في هذا الرب الإله العظيم الذي عنده الجزاء الأوفى، والذي يعطي لا يخاف فقرا سبحانه وتعالى، والذي عطاؤه عطاء ونعمه نعم، والذي هو قبل ذلك قبل أن يعطي هو الخالق المنعم المتفضل سبحانه وتعالى، ومع ذلك تقطع رجاءك فيه ولا تريده ولا ترغب فيما عنده. هو مجرم، هذا إجرام، هذا قطع الرجاء في الله، ترك الرجاء في الله تبارك وتعالى. لا ترجو لقاء الله ولا ترجو ما عنده في نفس هذا جريمة. مش الخوف من الله تبارك، عدم الخوف من الله جريمة، بل قطع الرجاء كذلك جريمة. فإن قطع الرجاء في الرب الإله الكريم الذي خلقك، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كيف تقطع الرجاء في هذا وتبتعد عن هذا الرب جل وعلا؟ إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا. رضا بالخسيس، علما أن هذا الذي رضي به هو كذلك عطاه الرب جل وعلا. يعني هذا الذي رضيت به وجلس إليه وخس هم الدنيا يأكل ويشرب وما ماله أخرى غير هذه الحياة بس يعيش فيها، هذا فعل الكافر، فعل الكافر بالله تبارك وتعالى الذي لا ينتظر الآخرة ولا ينتظر الحساب ولا ينتظر الجنة، لا، وإنما فقط رأى هذه الدنيا وعاش إليها. فأولا هو يعني مش ضعيف الهمة فقط، بل هذا إجرام أنك تقعد عن يعني طلب ما عند الرب الإله سبحانه وتعالى من النعيم المقيم والجزاء العظيم وما رغبك فيه من ثوابه ومن عطائه سبحانه وتعالى. قال: ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. يعني خلاص قلبه مرتاح ونفسه راضية، وهو خلاص يقول كما يقول الكفار: مملكتي في هذا العالم وحده، مملكتي ملكي وبقائي وحياتي في هذا العالم وحده، ليس هناك عالم آخر يعني سأنتقل إليه. فهذا خلاص اطمأن بهذه الحياة واطمأن إليها وركن إليها ورضيها، يعني حياة ومستقرا وبقاء، هذا هو فقط، وأملا كل حياته ركزها في هذه الدنيا ولا أمل له يعني بعد ذلك. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها
الذين هم عن آياتنا غافلون. كذلك من لازم هذا ومن طبيعته، وإن لم يعني يقصدوه قصدا، بل هذا يلزمهم بعد أن رضوا بهذه الحياة الدنيا فقد غفلوا عن آيات الله تبارك. آيات الله كلتيهما، آياته التي نصبها في هذا الكون وكل خلقه آيات، وآياته التي أنزلها سبحانه وتعالى على عبده ورسوله محمد، آياته المقروءة، فهم غافلون عنها، لم يسمعوا لكلام الله، لم الذي يناديهم ويقول لهم تعالوا هذا الطريق أغفر لكم، أعطيكم، أدخلكم الجنة، أنجيكم من النار، أصنع بكم هذا الصنيع الجميل، تركوا، غفلوا عن كل هذا الذي دعاهم إليه الرب. كذلك عن تحذيره سبحانه وتعالى وإنذاره، احذروا فإن عذابي شديد وغضبي شديد، وأن إن كذبتم رسلي وإن نكلتم عن هذا تعرضتم لعقوبتي، كل هذا كذلك تركوه، لم يعيروا لهذا بالا، وهم عن آياتنا غافلون. كالنائم الساهي الغافل هو الذي يعني قد يعني جهل هذا وتركه ولم يعر له بالا ونسيه. والذين هم عن آياتنا غافلون، قال جل وعلا أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. أولئك إشارة لهم بالبعيد بعدهم الله، مأواهم النار. المأوى في اللغة هو ما يلجأ إليه الإنسان ليستريح وينام، كالسكن والبيت، ثانية يلجأ إليه لديت، فهذا مأواه، وأنها تؤويه تحميه ديت. لكن هنا قيل مأواهم النار، وذلك أنها دارهم مستقرهم، وهي ليست مأوى بمعنى المأوى، وإنما هي سجن، ولكنها سجن مغلق عليهم، لكن هذا مكانهم، فيقال مأواهم يعني هذا خلاص يصبح هذا مستقرهم وبقاؤهم في هذه النار. والنار نار الآخرة عياذا بالله، التي قال النبي فيها ناركم هذه جزء من 60 جزءا من 70 جزءا من نار الآخرة. فقالوا إذا يعني إن كانت لكافية، يعني لو عذب الله تبارك وتعالى يعني مخالفي أمره بمثل هذه النار الدنيا لكانت كافية. فقال ولكنها فضلت عليها ب69 جزءا، عذاب أشد. أولئك مأواهم النار، مصيرهم، ملجأهم، مستقرهم، سجنهم المغلق عليهم، إنها عليهم مؤصلة في عمد ممددة. قال جل وعلا بما كانوا يكسبون، بسبب كسبهم الخبيث، بسبب كسبهم السيء، هذا الذي كسبوه. والكسب يقال للخير والشر، فهذا الشر الذي كسبوه على أنفسهم كان هذا أوصلهم إلى هذه. وما هذا الشر هذا أنهم تركوا آيات الله تبارك وتعالى، ذكرهم الله، دعاهم، ناداهم، لم يقبلوا أن يقبلوا على الله تبارك وتعالى وعنده هذا الخير العميم سبحانه وتعالى، لم يرهبوا من الرب تبارك وتعالى، لم يقيموا لهم رأسا وشأنا بهذا الدين الذي أنزل إليهم، رضوا بالحياة الدنيا حتى لم يشكر الرب تبارك وتعالى أن هذه الدنيا التي اطمأنوا إليها وركنوا إليها وأحبوها وجعلوها أملهم، هذه الدنيا الله، هذه الدنيا هي فعل الله تبارك وتعالى، هي عطاؤه جل وعلا، فأيضا تركوا هذا. فالله له الآخرة والأولى، فالآخرة لله والأولى لله، فهذه الأولى التي أنت قد يعني ركنت إليها هي دار الرب تبارك وتعالى، وهي عطاؤه وهي منته. فهؤلاء لم يعرفوا ربهم ولم يشكروه ولم يقوموا بحقه سبحانه وتعالى. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. بعد ذلك الطرف الثاني، الفريق الآخر، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، دائما يقرأ عن الإيمان بالعمل الصالح. آمنوا، الإيمان عمل القلب، آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. هذه كل فروع الإيمان هذه راجعة إلى الأصل الأول وهو الإيمان بالله، لأن الإيمان برسل الله رسل لأنهم رسل الله، ملائكة هم ملائكة الله تبارك وتعالى، اليوم الآخر يوم الله الذي يحاسب الله تبارك وتعالى فيه بعد القضاء والقدر، هذا يعني فعل الله تقديره سبحانه وتعالى. فكل يعني أركان الإيمان عائدة إلى الإيمان بالله تبارك وتعالى. إن الذين آمنوا صدقوا وأيقنوا وعملوا بمقتضى هذا التصديق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، جمع صالحة، كل ما أمر الله تبارك وتعالى به فهو عمل صالح، وكل ما نهى الله تبارك وتعالى عنه فهو فاسد، فالله ينهى عن الفساد والشر سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: يهديهم ربهم بإيمانهم. يهديهم ربهم بإيمانهم هداية قلب وهداية سلوك، فالقلب يهدى إلى طريق الإيمان وكذلك يسلك الله تبارك وتعالى بهم طريق الإيمان. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فيهديهم ربهم بإيمانهم، يسلكهم الله تبارك وتعالى يعني في طريق أهل الإيمان، وكذلك يهدي قلوبهم فيعرفهم الله تبارك وتعالى بالحق وبالإيمان، فيهديهم الله عز وجل. هذه هداية في الدنيا، وكذلك هذه الهداية في الدنيا لا شك أنها موصلة إلى بعد ذلك إلى جنة الرب تبارك وتعالى. هذا صراط علي مستقيم، فصراط الرب تبارك وتعالى إلى الله واصل، وهذا نهايته في الجنة، أو أوله هنا ولكن نهايته عند الله تبارك وتعالى لمن يسلكه في الجنة. يهديهم ربهم بإيمانهم إلى طريق الخلود، إلى طريق الجنة، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. خلاص، هذا آخر الصراط، هذا آخر الطريق، نهاية المطاف، إلقاء عصا التسيار هناك في الجنة. وإذا وصلوا الجنة فتجري من تحتهم الأنهار، جريان مستمر من تحتهم، تحت أرجلهم، من تحت قصورهم، من تحت الأشجار جارهم. الأنهار جمع نهر، وهي أنهار مختلفة يعني الخواص. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. فهذه الجنة تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، جنات بساتين. البستان هذا يسمى جنة لأنه يستر من يدخل فيه، يجنه، وذلك لتشابك الأغصان، فهي يعني بساتين متشابكة الأشجار بلا أمر، يعني بامتداد البصر. أقل أهل يعني الجنة منزلة في الجنة من يعطى مثل الدنيا وعشرة أمثالها، في جنات النعيم التي ينعم الإنسان فيها بكل شيء، بالنظر وتلذ الأعين، طعوم، فواكه والأطعمة مختلفة الألوان والأشكال، بالشم. فهذه رائحة الجنة كلها، الجنة كلها تفوح ريحا من أرضها ونسائها وهوائها وأشجارها كلها، بل ريحها يتعداه، كما قال النبي: وإن ريحها لا توجد من مسيرة كذا وكذا. قيل 100 عام، مسافة 100 عام تفوح ريح الجنة بعدها، فهي كلها تفوح ريحا. ادخلهم الجنة عرفها لهم بالعرف، رائحة طيبة. تجري من تحتهم الأنهار فيها في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم، يعني يدعون دعوة أهل الجنة فيها، دعواهم فيها سبحانك اللهم، تنزيها للرب سبحانه وتعالى. وآخر دعواهم
وتحيتهم فيها سلام. يعني لا يلتقي مؤمن مع مؤمن إلا والتحية السلام عليكم، ثم كلامهم كله سلم، ليس في كلامهم خصومة ولا سباب ولا شتائم ولا تباغض ولا تدابر. في الجنة ليس هناك خصومة بين اثنين أبدا. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. آخر دعائهم دائما أن يحمدوا الله تبارك وتعالى أن قد أوصلهم إلى هذا المكان، وقالوا الحمد لله يعني الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وتسبيحهم لله تبارك وتعالى وحمدهم له يلهمونه كما يلهمون النفس، فإن هذا بدون كلفة يسبحون الله تبارك وتعالى ويحمدونه في هذه الجنات. فالغافل عن هذا الإنسان الذي دعاه ربه سبحانه وتعالى إلى هذا الأمر ثم غفل عن ذلك ارتكب أكبر جريمة. وهكذا اللهم اجعلنا من أهل الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.